Bonjour tout le monde et bienvenue dans cette vidéo. اليوم غادي نخدموا l'expression écrite ولا البرودكسيون écrite. غنعطيكم واحد المنهجيه سهله باش تخدموا لي برودكسيون ديالكم. غادي تتبعوها وغتمشيو بهذه الطريقه اللي غنمشي انا. غتبدلوا غير لو سوجي. انا اليوم غنختار غنخدم على لا سوليتود. نتوما يمكن لكم تخدموا على اي سوجي تحت لكم، بحال ان سوجي اللي هو فينومين، بحال مثلا تكون لا سوبرستيتيسيون، بحال لا فيولونس. داكوغ، هاد لي فينومين لا سوليتود يمكن لينا نخدمو بهاد البلان هذا كاع هاد لي زيكسبرسيون اكريت اللي قلت لكم، حيت هما كيتشابهوا. غادي نبدلو غير شي كلمات وغادي نبدلو غير لي زارغومون ديالنا وغنخدمو بنفس هاد الطريقه هادي. انا وجدت لكم لو بلان ها هو في الاخر، غنعطيه لكم وغادي نشرحو لكم. داكوغ، غنخدمو بعدا ليكزامبل ديال لا سوليتود وغادي نناقشوه مزيان ونعرفو كيفاش تحطينا لي زارغومون ديالنا وكيفاش درنا لانترودكسيون كونكلوزيون، ومن بعد غادي ندوزو باش نشرحو لو بلان دو طرافاي. غادي نبداو نقراو لو سوجي ديالنا وغادي نناقشوه. غادي نشوفو لي مو المهمين ديالو، الكلمات اللي غادي نعتمدو عليهم باش نديرو البرودكسيون ديالنا، باش نديرو هاد لو تكست ارغومونطاتيف، حيت خاصنا نعطيو دي زارغومون بور كونفانكر وباش ندافعو على الرأي ديالنا. داكوغ، يلا اون لي لو سوجي. La majorité des personnes préfèrent être sociables et créer des relations et des liens avec les autres. Par contre, d'autres choisissent rester seuls et s'éloigner de leur entourage. Alors, à quel point peut-on dire que la solitude est favorable ou défavorable pour la personne? أنا هدرت هنا على le sujet ديال la solitude اللي هي الوحدانية. هاد السوجي راه هو اللي متناولينه في لو رومان ديال لا بواط ا ميرفاي. سيدي محمد راه سي ان انفون كي سول، كيبغي يبقى بوحدو. دونك قلنا لا ماجوريتي ديال الناس، الاغلبيه ديال الناس بريفير اتر سوسيابل، كيفضلوا يكونوا اجتماعيين، اكريي دو ريلاسيون و يخلقوا علاقات et des liens avec les autres. Par contre, d'autres choisissent rester seuls. Par contre, قلت par contre ça veut dire عكس بعض الاشخاص اللي كيختاروا يبعدوا ويبقاو بوحدهم، يبعدوا من لونطوراج ديالهم لا المحيط ديالهم. Alors, à quel point de vue ou bien à quel point peut-on dire que la solitude est favorable ou défavorable, ou bien est bénéfique ou maléfique؟ هادو كاملين دي سينونيم باردون، غيمكن لينا نعوضوهم بكلمات اخرين. هنايا كيطلب منا الرأي. واش لا سوليتود فافورابل ولا ديفافورابل؟ واش هاد الوحدانيه في نظركم مزيانه فافورابل ولا ما خصناش نكونوا وحدانيين ومنعزلين؟ دونك كل واحد غيشرح على حساب لي زارغومون اللي عندك. غادي تقلب داك الباجاج اللي عندك في الراس وغادي تحط لينا لافي ديالك ولا لو بوين دو فيو ولا لوبينيون ديالك، الراي ديالك على حساب لي زارغومون اللي غادي تعطي، اللي انت قد تعطي. الا قلتي انا مع، خاصك تقول علاش. الا قلتي انا كونتر، خاصك تقول علاش انت كونتر. داكوغ، دونك غنبداو بواحد لانترودكسيون اللي هي فالابل بور توت لي زيكسبرسيون اكريت. كاع لي زيكسبرسيون يمكننا ندير لهم هاد هاد لانترودكسيون هادي. دونك غنقولوا beaucoup de gens ou bien beaucoup de personnes ou bien plusieurs gens ou bien plusieurs personnes. هنا عندنا le choix. D'accord? Par exemple, حنا قلنا beaucoup de gens voient ou bien pensent ou bien croient. تيشوفوا ولا يعتقدون croient. Donc حنا يمكننا نديرو soit هاد le verbe soit هاد le verbe soit هاد le verbe. هنا on a le choix. Pense quoi? Il pense que la solitude est bénéfique. Non, la solitude est bénéfique ou la favorable. D'autres, au contraire, la considèrent comme maléfique. هذه كما قلت لكم introduction يمكن لينا نحطوها لاي production عندنا. غادي نبدلو شنو غنبدلو؟ غير هاد لا solitude غنديرو على حساب السوجي اللي معطى لينا. لا عطاتنا لا فيولونس غنديرو لا فيولونس، لا عطاتنا ولا لا عطاونا لو سوبرستيتيسيون غنديروها. اي حاجه عطاتنا هنايا غادي نحطو لو سوجي في بلاصه لا سوليتود. داكوغ، هذا اون بيتيت انترودكسيون. غندوزو لديفلوبمون. هنا في الانترودكسيون اون بو بوزي دي كيسيون، يمكننا نحطو دي كيسيون، يمكننا ما نحطوهمش.
دوك لي كيسيون اللي غنحطو هنايا هما اللي غنجاوبو عليهم هنا. دونك اون لو شوا. انا ما درت حتى كيسيون، غنهضر نيشان وغنبدا في لو ديفلوبمون ولا في العرض. غنبدا باول حاجه، غنعطي الراي ديالي. باش نعطي الراي ديالي شنو غادي نوظف؟ غادي نقول à mon avis ولا pour moi ولا غنقول personnellement شخصيا ولا في رأيي ولا بالنسبة لي. je suis pour le deuxième point. شنو هو le deuxième point؟ هو la considère comme maléfique، يعني كيعتبروا أن la solitude هي حاجة qui est défavorable، اللي عندها أضرار، لحاجة اللي ما مزياناش. donc à mon avis je suis pour le deuxième point de vue. علاش؟ pour les raisons suivantes. وندير دو بوين. هنا غنبدا نقول les raisons ديالي. d'une part ولا en premier lieu ولا premièrement. هنا عندنا عاوتاني لو شوا. on peut choisir اي connecteur ولا اي expression نديرو. la vie a besoin des relations pour avoir un goût et pour avoir quelqu'un autour de nous au cas où on a besoin de l'aide, que ça soit moral ou physique. دونك قلنا بلي في الحياة ديالنا خاصنا يكونوا اشخاص دايرين بينا، باش الا احتاجنا للمساعده، يا مساعده ماديه ولا معنويه، نلقاو حدانا هاد الناس باش يدعمونا. هادي دون بار كما تنقولوا، هادي من جهه. من جهه اخرى دوطخ بار ولا en deuxième lieu ولا deuxièmement، على حساب شنو وظفنا. الا درتي هنا دون بار فهنا غدير دوطخ بار. الا درتي هنا en premier lieu هنا غندير en deuxième lieu. الا درت هنا premièrement هنا غندير deuxièmement. être seul pendant trop longtemps ou bien trop de temps n'est pas seulement désagréable, mais c'est aussi dangereux sur la santé mentale et physique. يعني باش نبقى بوحدي ولا وحدي وقت طويل راه ماشي غير ما مزيانش، ولكن راه خطر، سواء على الصحة ديالنا النفسية سواء على الصحة الجسدية. دونك هنا كنذكر الأضرار ديال لا سوليتود. كنحاول ندعم الرأي ديالي اللي اختاريت وقلت بلي انايا كونتر لا سوليتود. ها علاش انا كونتر؟ كما كتشوفوا معايا هاد لي زارغومون اللي درت انا فهما واقعيين ملموسين، شي حاجه جبتها من الواقع من المجتمع. ما درتش كلمات اللي صعيبه، ما درتش كلمات معقده اللي ما نقدرش حتى نطقها ولا نعقل عليها. درت كل ما هو سهل وكل ما هو تنتعايشوا معاه وكنجيبوه غير من داك الباجاج اللي عندنا. يعني ما غنحتاجش انا مجهود ولا نحفظ ولا ندير شي مجهود اخر. Encore, être seul tout le temps peut causer un cumul des idées négatives. زيادة على ذلك ou bien إضافة إلى ذلك encore إضافة إلى ذلك نبقى بوحدي كاع الوقت peut causer un cumul des idées négatives. يمكن ليه يكون لينا واحد تراكم ديال الأفكار اللي هي سلبية qui par conséquence peuvent se transformer en dépression. هاد الأفكار شنو هي النتيجة ديالها؟ يمكن لها تحول لاكتئاب et parfois à l'envie au suicide، وبعض المرات تقدر تمشي حتى الرغبة في الانتحار. En plus, la solitude et l'isolement peuvent affecter nos compétences sociales. بالإضافة ولا زيادة على ذلك الوحدانية ولا العزلة ولا الانعزال غادي يأثر لنا على القدرات الاجتماعية ديالنا. ما غاديش نبقاو نعرفوا نهضروا، ما غاديش نبقاو نعرفوا بريز دو بارول، ناخذوا لا بارول ولا ناخذوا البادره باش نهضروا، ما غاديش نعرفوا نتناقشوا. كل ما هو اجتماعي ما غاديش نقدروا نتعايشوا مع المجتمع ديالنا. هادو هما الاسباب، ماشي الاسباب، هادو هما لديك هما الاضرار ديال لا سوليتود. النتائج ديال لا سوليتود ما غاديش نبقاو سوسيال، ما غاديش نبقاو نعرفوا نتعايشوا مع المجتمع ديالنا. En effet, Dieu nous a créé peuple et tribu pour se connaître et pour faire des relations avec autrui.
En effet يعني في الواقع حقيقة Dieu الله سبحانه وتعالى خلقنا شعوب وقبائل لنتعارف. Donc وخلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Dieu nous a créé peuple et tribus pour se connaître. هذه هي الفكرة ديالتي، هذه الفكرة اللي عززت بها ولا دعمت بها وجهة النظر ديالي ولا مون اوبينيون. دونك خاصنا دي زيكزامبل بحال هذا. عطيت واحد ليكزامبل مدعم للفكرة ديالي، اكزامبل حي، اكزامبل واقعي. فينالمون نجيو دابا الكونكلوزيون. يمكن لي نقول فينالمون، يمكن لي نقول بور كونكلور، يمكن لي نقول enfin. دونك هادو عبارات يمكن لي نختار اللي تناسبني. La solitude reste le choix de plusieurs personnes pour s'enfuir de leur entourage. صافي هنايا غير الفكرة ديالتي وعاودت لخصت، درت واحد الملخص، واحد الجملة ما ندير فيها لا سؤال، ما ندير فيها لا وجهة نظر، ما ندير فيها لا رأي، فقط واحد الملخص ولا واحد الخلاصة، واحد الجملة كنختم بها. La solitude reste le choix de plusieurs personnes pour s'enfuir de leur entourage. يعني الوحدانية كتبقى هو اختيار ديال بعض الناس باش يهربوا من المحيط ديالهم. فهاد الشيء كامل هو واقع ديالنا. خديتو اكزامبل سامبل، ما احتاجيتش فيه شي كلمات اللي هما صعاب، ما احتاجيتش فيه مجهود كتير ولا نكون حافظه ولا يكون عندي ديكسيونير ولا يكون فقط الباجاج اللي عندي. خديتو استعملته باش نقاد واحد البرودكسيون اكريت اللي هي مزيانه و كتوفي الشروط اللي كيكونوا طالبين منا. كنحترموا الشروط باللي خاص يكون عندنا لانتروداكسيون ديفلوبمون، خاص نديرو دي كونيكتور لوجيك، لغه اللي هي صحيحه. فهاد الشيء كامل حاضر في ليكسبرسيون اكريت ديالنا. فوالا دونك نبداو دابا البرودكسيون ديالنا ونبداو نقراو البرودكسيون ديالنا ونقول لكم المراحل اللي درت باش صاوبت هاد البرودكسيون، نقول لكم شنو هما الجمل اللي هما يمكن لكم تهزوهم وديروهم في اي برودكسيون تعطات لكم. ونبداو. Plusieurs personnes estiment que la famille est le toit qui nous protège de tout danger. يعني بزاف ديال الناس كيقولوا ولا كيظنوا ولا كيقترحوا باللي لا فامي وباللي العائله هي لو توا، هي السقف اللي كيحمينا من كاع المخاطر. لي دونجي هما المخاطر ولا من اي خطوره ولا اي خطر. هاد الجمله اللي درت لكم انا بلون مغاير فهي يمكن لكم تستعملوها في اي برودكسيون اكريت ويمكن لكم تبداو بها اي سوجي معطي لكم. alors que d'autres la considèrent comme une prison. يعني هناك فئة أخرى اللي كيعتبروا العائلة بحال سجن. que les enfants cherchent à s'en débarrasser. سجن اللي كيقلبوا الدراري باش يهربوا منه. داكوغ. دونك قلت كاين الناس اللي ظنوا ان العائله هي مثل واحد السقف كيحمينا من المخاطر، وكاين دوطخ ناس اخرين كيظنوا بلي العائله بحال الحبس وخاصنا نهربوا من داك الحبس. Pour moi, je considère la famille est le seul abri où on peut se cacher et n'avoir peur de rien. هنايا دزت وعطيت الرأي ديالي. بالنسبة لي أنا كنعتبر العائلة هي لابغي، هي الحماية اللي يمكن لينا نتخباو فيها وما نخافو من حتى حاجة. دونك هادشي اللي قلت هنايا. فكما كتشوفوا مادام عطيت الرأي ديالي فأنا باش خدامة بإنا بلان، بلان سامبل بيان سور اللي تيكون فيه الرأي ديالك. يعني واخا بديت المقدمه ديالي وعطيت باللي كاينين الناس مع هاد السوجي وكاينين الناس ضد هاد السوجي، جيت هنا ودرت الراي ديالي ودرت لافي ديالي. دونك فانا هنا كنستعمل البلان سامبل، يعني عطيت راي وغادي ندافع عليه بديزارغومون بحجج. En effet, le rapport parent-enfant devrait être basé sur l'autorité et la sévérité. يعني العلاقه ما بين الاباء والاطفال خاصها تكون مبنيه على الاحترام وعلى الصرامة. Par exemple, les parents peuvent restreindre l'utilisation des nouveaux moyens de communication. يعني على وجه المثال الآباء عندهم الحق أنهم يمنعوا les téléphones portables ولا les moyens de communication en général، يعني وسائل التواصل على الولاد ديالهم يمكن لهم يمنعوهم عليهم نهائيا. pour éviter que cela ne les influence négativement، باش يتفاداو التأثيرات ديال هاد وسائل التواصل على ولادهم،
تأثيرات بيان سور سلبيه. يعني هذا الشيء علاش الوالدين عندهم الحق انهم يمنعوا جميع وسائل التواصل على الولاد ديالهم باش ما ياثروش عليهم سلبي. دونك هذا الشيء انا عطيت اكزامبل، قلت باغ اكزامبل وعطيت هذا المثال هذا باش ندعم لوبينيون ديالي ولا باش ندعم لارغومون اللي عطيت. Certes, les parents d'aujourd'hui ne soutiennent plus longtemps leur enfant que ceux d'hier. صحيح، certes يعني صحيح الاباء ديال اليوم ما بقاوش كيدعموا، ما بقاوش كيوقفوا مع ولادهم بحال الاباء ديال شحال هادي. لكن هيا مي personne ne peut choisir ses parents. حتى حد ما يمكن ليه يختار الوالدين ديالو، حتى حد ما عنده الحق يختار. وديجا هادشي ما يمكنش لينا نختاروا والدينا. تنقولوا on ne peut pas choisir nos parents، يعني ما يمكنش لينا نختاروا الاباء ديالنا. étant donné que le père est le responsable des besoins du foyer. بالنظر إلى أن الأب هو المسؤول على حاجيات المنزل. le foyer يعني المنزل. La maman est chargée de donner l'amour et guider ses enfants à la bonne voie. الأم عندها الدور أنها تعطي لولادها لامور وتعطيهم الحب وتوريهم الطريق الصحيحة. دونك الدور الأب هو أنه يشوف حاجيات المنزل ويوفرها، والدور ديال الأم أنها تعطي الحب والحنان لوليداتها وتوريهم الطريق الصحيح. هذا هو الديفلوبمون ديالي، عطيت فيه آراء اللي هي بسيطة ودعمته بديزارغومون اللي هي بسيطة نيت. هدرت على الدور ديال الاب وهدرت الدور ديال الام وهدرت على المسؤوليه ديال الوالدين، وبلي العيش في العائله اونتر فامي ولا دون لا فامي فهو شي حاجه اللي هي بوزيتيف اللي هي ايجابيه وعندها بزاف ديال المنافع. En conclusion, on peut dire que décider pour ses enfants peut s'avérer néfaste. يعني في الخاتمه يمكن لينا نقولوا بلي نقرروا في بلاصه الدراري حاجه غادي ترجع ليهم بحوايج خايبين. car cela affaiblit leur personnalité، لان هذا الشيء كيضعف الشخصيه ديالهم et ne les prépare pas à affronter la réalité، وما كيخليهمش جاهزين باش يواجهوا الحقيقه. فانا في الكونكلوزيون شنو درت؟ عطيت واحد بحال ان كونساي، عطيت نصيحه. يعني قلت بلي العائله مزيانه و الوالدين مزيان يتحكموا في الدراري، ولكن في الاخر قلت بلي الا كنا كنقرروا في بلاصه الولاد ديالنا فهاد الشيء غادي يخرج عليهم وغادي يرجع عليهم بالضرر. دونك هذه كانت برودكسيون ديالي على لا فامي، على العائله. كما كتشوفوا هي برودكسيون كي تري فاسيل، برودكسيون سهله، برودكسيون ما فيهاش بزاف ديال التعقيدات. انا كنتمنى نكون فتكم وكنتمنى نكون عطيتكم واحد الفكره كيفاش تخدموا البرودكسيون ديالكم بكل بساطه. اللي بغى يحفظها، اللي بغى انه يعقل عليها، اللي بغى يدير بحالها، فانتم عندكم الحريه ديال الاختيار. انا فقط كنسهل عليكم الطريق وكنعطيكم البدايه وانتم كملوا. كنتمنى لكم التوفيق كما العاده. والله يعاونكم ويسهل عليكم وينجحكم ان شاء الله يا ربي في الامتحانات ديالكم. ما تنساوش اللي يعجبوا الفيديو يخلي لي لايك، يخلي لي واحد الكومونتير زوين باش يفرحني. انا كنجاوب على كاع لي كومونتير بالفرحات عليا، دونك افيك تري غران بليزير. الناس اللي كيشكروني ما عندكمش علاش تشكروني في هادشي، كنديروا واجب عليا. كنديروا الخوتي حتى هما بحال خوتي، بغيتهم ينجحوا، بغيتهم يجيبوا دي نوت مزيانين. ميرسي بور فوتر اتونسيون. نتلاقاو في الفيديو المجي ان شاء الله.